في المنتخب الوطني، وين فرحت بزاف، وين الحمد لله فرحت كما يقولوا العائلة تاعي. ان شاء الله مازال خير نزيد نخدم، وكما يقولوا شاركت اليوم وين فرحت بزاف، ما عندي 5 سنين ما وين الحمد لله وين عاود وليت. الحمد لله نزيد نخدم ان شاء الله باش نزيد ما اكثر ان شاء الله. Oui bien sûr، وين ضيعت Coupe d'Afrique 2019، ان شاء الله هذه Coupe d'Afrique ان شاء الله بالك نكون واجد وندير كاع اللي عليا ان شاء الله.